بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة 99 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. خلصت الحرب، أقبل النبي عليه الصلاة والسلام ووقف على القتلى، قتلى بدر، قتلى المشركين، وقال لهم إيه؟ بئس العشيرة كنتم لنبيكم، كذبتموني وصدقني الناس، وخذلتموني ونصرني الناس، وأخرجتموني وآواني الناس. ثم أمر بهم فسحبوا إلى قليب من قلوب بدر، يعني حفرة كبيرة. عارفين احنا عزكم الله لما نقول مقلب القمامة، هم راحوا في مكان زي كده. فقال عمر: يا رسول الله، ما تكلم من أجساد لا أرواح فيها؟ يعني سيدنا عمر بيقول له: أنت بتكلمهم إزاي وهم أموات؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام قال لهم إيه؟ والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم. يعني هو بيحلف بربنا إن هم سامعينه، أنتم مش سامعين أكتر منهم. يعني هم سامعينه زي ما أنتم سامعيني بالظبط، زي ما أنتم سامعينه بالظبط. عشان الناس اللي بتقول لك إيه، لا ما تكلمش اللي ماتوا يعني، وما هماش سامعينك ومش عارف ايه والكلام ده. لا، هو المهم النبي عليه الصلاة والسلام أوصى بالمحافظة على حياة بعض المشركين اللي خرجوا لبدر مكرهين خايفين إنه قومهم هيلوموهم. منهم مين بقى؟ وفي منهم كمان كان عمل معروف في المسلمين في العهد المكي، أيام ما كان المسلمين في مكة. سمى منهم مين بقى؟ بني عبد المطلب كلهم، فيهم عمه العباس بن عبد المطلب وأبا البختري بن هشام. طلب من المسلمين أنهم يأسروهم وما يقتلوهمش، وتم أسر العباس بن عبد المطلب فعلا، وأبو الفضل البختري أصر على القتال فقتل. والنبي عليه الصلاة والسلام استشار أصحابه، سيدنا عمر وسيدنا أبو بكر، هيعمل إيه في الأسرة؟ هل نقتلهم ولا ناخد فدية؟ فأبو بكر قال أشار بأخذ الفدية، وعلل الشورى دي بأنه إيه؟ هتكون لنا قوة على الكفار، يعني هيبقى لهم معانا رجالهم هتبقى عندنا، وعسى أن الرجال دي ربنا يهديهم للإسلام، لما يبقوا في وسطنا يمكن يسلموا، ويبقى كده احنا أقوى من الكفار. إنما سيدنا عمر بن الخطاب كان معروف بقوة الشكيمة والحزم والحسم، فقال إيه؟ هؤلاء أئمة الكفر وصناديده، يعني لا نقتلهم. هو أشار بقتلهم. وأما النبي عليه الصلاة والسلام فمال لرأي أبي بكر بقبول الفدية. وبعد كده ستنا زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فدت زوجها أبا العاص بن الربيع بقلادة خديجة رضي الله عنها وأرضاها. فالصحابة أطلقوا أسرها وردوا عليها القلادة إكراما للنبي عليه الصلاة والسلام. واللي ما كانش له فدا من الأسرة، يعني معهوش يفادي نفسه، النبي عليه الصلاة والسلام خلاهم يعلموا أولاد الأنصار الكتابة. يعني اللي عايز يفدي نفسه بدل ما يدفع فلوس يعلم 10 من أولاد المسلمين الكتابة، لأن المسلمين ما كانش مشكلتهم الفلوس، إنما هو كان كل الحكاية إنه عايزين يضعفوهم معنويا. احنا واخدين منكم أسرة بعد ما انتوا كنتوا واخديننا اصلا وحابسين المسلمين اللي هم يا اما يعرفوا يهاجروا اما ما يعرفوش، من كتر ما هم كانوا حابسينهم ومعجزينهم. فالآية اتقلبت. وكمان النبي عليه الصلاة والسلام ده من ضمن الأدلة على ان احنا المسلمين ما كانش هممهم الفلوس، ان النبي عليه الصلاة والسلام قال ايه؟ لو كان مطعم بن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء لأطلقتهم له. مطعم بن عدي ده لو تفتكروا هو النبي عليه الصلاة والسلام دخل مكة في جواره قبل الهجرة، وقت الشعب بعد الحصار ما خلص، النبي جه يدخل، كان أبو طالب توفي، فالنبي عايز يدخل مكة، فدخل في جوار عدي، مطعم بن عدي، خوفا من المشركين. فكان صاحب يد يعني بالنسبة للنبي عليه الصلاة والسلام. فالنبي كان بيقول له هو حي وكان كلمني في الأسرى دول كلهم كنت حسبهم له ردا لجميله. وفي نفس الوقت انه احنا مش فارق معانا موضوع الفلوس ده،
من ضمن أسرى بدر 2 من أئمة الكفر، أولهم النضر بن الحارث والتاني عقبة بن أبي معيط. الاتنين دول كانوا بيؤذوا المسلمين بمكة وبيشتدوا في عداوتهم وفي عداوة الله ورسوله، فهم يعتبروا من مجرمي الحرب. عقبة ده اللي ألقى سلات أو أحشاء الشاي على رأس النبي عليه الصلاة والسلام، وعقبة بن معيط والنضر بن الحارث ده له قصة كده طويلة هنقولها بإذن الله في الحلقات الجاية. أما نتكلم عن شهداء بدر، وهنتكلم عن صناديد قريش اللي قتلوا في بدر. أما بقية الأسرى استوصى بهم النبي عليه الصلاة والسلام خير، حتى حكى أبو عزيز أحد الأسرى وقد أساره أخوه مصعب بن عمير، يعني هو أبو عزيز بن عمير أخوه مصعب بن عمير أسر ومعاه راجل أنصاري تاني. فأبو عزيز ده بيقول إن آسري كانوا إذا قدموا غداءهم وعشاءهم خصوه بالخبز وأكلوا التمر. طبعا وقتها الخبز كان أغلى من التمر، التمر كتير جدا في المدينة وكان رخيص، إنما الخبز ده كان الشعير أو القمح كان قليل ونادر فكان غالي. فاللي كان منتشر التمر كان اللي عنده أسير بياكل التمر هو ويدي الخبز للأسير. ليه؟ عشان النبي عليه الصلاة والسلام قال وصاهم بالأسرة، فامتثالا لأمر النبي عليه الصلاة والسلام كانوا بيفضلوا الأسرة على أنفسهم. موقعة بدر بالرغم من صغر حجمها لكن كانت موقعة أو غزوة فاصلة في تاريخ الإسلام، عشان كده ربنا سبحانه وتعالى سماها في كتابه يوم الفرقان، لأنه فرق بها بين الباطل والحق، وفيها حققت العقيدة الإسلامية انتصارات كبيرة، وكان المقاتلون فيها في بدر استحقوا أنهم ينالوا التقدير الكبير اللي هو أنه أصبح اسمهم بعد كده على مدى التاريخ البدريين. يعني أي واحد حضر بدر كان يبقى اسمه البدري، يعني يا بخته، سواء بقى اللي نالوا الشهادة في بدر أو اللي عاشوا وكملوا، الاتنين لغاية النهاردة اتقال عليهم إيه؟ البدريين. ربنا يقبلنا يا رب ويصلح حالنا. نتقابل الحلقة الجاية بإذن الله.